شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم من يم المقبرة وعلى عناتهم انا امشي، هم ميتين، شوفوا ما يقدرون يمشون، ما يقدرون يمشون، بس انا العب وارقص. شوفوا هاي كلهم موتي، شوفوا، وانا هنا امشي والعب وعلى عنات هذا انت ميت، على عنات هذا ذول ميتين واحنا نرقص هنا. وهاي لعيونكم، هذا بعد كم قبر اطلع لكم منه. شوفوا هنا فرحانين ما عندنا شيء ونرقص بنص المقبره. نص هذا ضلع ميت ما يقدر يتحرك، انا اقدر اتحرك واقدر اركض. في مال الله، في مال الله، في مال الله، في مال الله، راح اظل اركض، اركض بنصهم، هم ما يقدرون يمشون ولا يركضون. bye bye.